كل واحد فيكم باش ياخذ الدبوسه هذه تقعد هنا بحذانا، كل واحد فيكم باش يهز مريول ولا اي قطعه قماش من اللي لابسها يبل في البحر ويجيب يعصر لهنا، واضح؟ باش نعطيكم 3 minutes، 3 دقائق، اللي يعبي اكثر niveau تاع الماء باش يربح معنا البسكليت. اي حاجة تبل بها وتجي تعصرها في وسط الدبوسه.